طلبوا هنا؟ طلبوها فين بقى ان شاء الله؟ يعني يطلبوها فين يعني؟ طلبوها للجواز يا سيادة، ولا المفروض يطلبوها منك انت يعني؟ ما حاجة غريبة قوي يا اخي. الديسي اتجوز هنا؟ اه الديسي هيتجوز هنا؟ ماله الديسي؟ عيبه ايه الديسي؟ على الاقل مهتدر ومروه هدوم. يا ابني ده جواز، والجواز مسؤولية، محتاج اللي يشيلها. طب وهنا رأيها ايه؟ رأيها؟ وانا عندي هنا يبقى رأيها؟ هنا طعبه اللي انا اقوله يمشي عليها وحد الحل فوق. وبعدين ده لو انت خايف على مصلحه هنا بجد شجعها على الديسي، مش بتقول انها زي ساميه وبطه؟ قال وبعدين لعلمك احنا خلاص قرينا فتحتها. انا بحب ادم وهتجوزه. حب ايه وكلام فارغ ايه؟ احنا هنا في الكلام ده يا بت. يا بابا انا لازم اكون فرحانه اني بتجوز، مش مغصوب عليا. احنا عمرنا ما هنغصب عليك يا حبيبه قلبي، ده بابا عامل لك قرايه الفاتحه مخصوص عشان تقتنعي بيه وتتعرفوا على بعض. الفاتحه بتاعتكم دي بايظه وما تجوزش. ما تجوزش؟ ما تجوزش ليه ان شاء الله؟ ايوه ما تجوزش لاني مقري فتحتي. يا لهوي مقري فتحتك على مين يا بيت؟ ادم قرى فتحتي مع ستي، يبقى ادم هو اللي احق بيا. وايه الكلام ده يا حماد؟ الشاب جدع وشاه ومحبش يعرفها من ورا اهلها، فجاني وصارحني وقريت معاه فاتحة لغاية ما نشوف معاك صرفة. يعني ايه؟ يعني انت قريتي فاتحة بنتي من غير ما نعرف؟ ليه؟ هو انا مت ولا كنتش مت وانا مش عارف؟ ولا كنتش انت بقيت ابوها؟ معلش يا اخويا هدي نفسك. مع ازاي اما تعملي كده اما من غير ما تسوري علينا؟ لعلمك يا حمادي انا ولي امر البت دي شرعا وقانونا، والفاتحة اللي قريتوها مع الواد الصيع ده ملغية، ووروني بقى هتنفذوها ازاي. سلامة. حزبي ايه مالك يا ادم؟ في ايه؟ ايه مالي؟ احنا هنستعبط ولا ايه؟ انت بتكلمني كده ليه؟ في ايه يا ادم؟ بقول لك ايه، لما انت مقري فتحتك. انا مقري فتحتي؟ ادم انا مش مقري فتحتي غير عليك وبس. والفتحة اللي ابوك قريها مع الديسي دي تبقى ايه؟ انا ماليش دعوه بالموضوع ده، انا مسؤوله قدامك بالفتحة اللي قريها معاك وبس. قولي والله العظيم. والله العظيم. يعني انت لسه عند وعدك؟ طبعا عند وعدي، وعمري ما هخلف وعدي معاك. ادم انت بالنسبه لي مش مجرد راجل بحبه، انت بالنسبه لي حلم ياما حلمته وياما اتمنيت انه يتحقق. يا ادم طلعت مهم بقى وانا مش واخد بالي. شفت بقى عشان تعرف. مش جايز انت اللي مش واخد بالك وانا ولا حاجه. جدعنتك ورجولتك وحنيتك تخلي اي واحده تتمناك مش أنا بس. الحمد لله على السلامة يا حبيبة قلبي زيف. يا سلام يا زيف، أنا مش مصدقة نفسي، الجو هنا يرد الروح بجد. عشان تعرفي سهام غالية قد إيه عند زيف. أنت غريب قوي يا زيف، ساعات بتبقى في قمة عصبيتك ساعات بتبقى في قمة رومانسيتك، ما تسألك على حالي. حبيبة قلبي أنا ما ينفعش أرسى على حالي، أنا حياتي كده مليانة أكشن على حركات، يعني الحياة الباردة دي ما بتشدنيش. بس الحياة السخنة بتاعتك دي بتوتر لي أعصابي. حبيبي بقى انسي بقى التوتر، باجي بكده عشان تستهدي. بالمناسبة بقى تحب نتغدى في الأوضة ولا في المطعم؟ زي ما أنت عايز يا حبيبي، أنا من إيدك دي لإيدك دي. الحلوة يا